اليوتيوب يتيح موقع باللغة العربية، وخصص هذا الموقع لمنشئي المحتوى. والجيد في هذا الموقع أنه يدعم 29 لغة، من ضمنها اللغة العربية. يعني أصبح الآن لكم موقع رسمي في اليوتيوب موجه لمنشئي المحتوى، فتقدر تستخدمه في تطوير قناتك، وتقدر أيضا تكبر قناتك باتباع النصائح اللي راح تلقاها بهذا الموقع. بعد ما نشرت شركة يوتيوب تغريدة على تويتر ذكرت في هذا الموقع، حبيت أنا أشارك وياكم هذا الموقع حتى تشوفونه، واللي راح يكون مركز مساعدة للمعلومات اللي حابين منشئي محتوى يستفسرون عنه. راح يكون سهولة الحصول على المعلومة بهذا الموقع اللي راح يكون باللغة العربية كاملة. راح تلقى في هذا الموقع كل النصائح عن كيفية إنشاء قناة، عن كيفية إنشاء فيديو shorts اللي أخذناها احنا في فيديوهات سابقة. كل المعلومات والنصائح تلقاها في هذا الموقع عن كيفية تطوير قناتك، كيفية جذب أكبر عدد من المشتركين والمشاهدات. راح يكون هناك مقالات في هذا الموقع، وأيضا مقاطع فيديو قصيرة. راح نستعرض الموقع كامل سوية، راح أخلي رابط الموقع بالوصف. راح استعرض الموقع بالموبايل لأن أغلب الناس تستخدم الموبايل، راح يكون أسهل. راح نتوجه للموقع، راح أخلي رابط الموقع بالوصف. راح أول ما ندخل على الموقع راح تكون هاي واجهة الموقع. كل ما تحتاجه إلى آلية إنشاء محتوى على اليوتيوب، فيقول لك أي شيء تحتاجه في إنشاء قناة على اليوتيوب، هذا الموقع راح يساعدك تطوير قناتك مهما كان نوع المعلومات أو النصيحة أو المساعدة اللي تبحث عنها. هاي الصفحة الرئيسية للموقع، هم جايبين نقطات مثل ما جاي يشوفون أكثر YouTuber مشهورين في العالم. إذا نزل جوا راح نلقى هنا محتوى مميز، التعرف على آلية نشر يوتيوب shorts. شكو نصيحة تخص الفيديوهات القصيرة وآلية نشر الفيديوهات القصيرة راح تلقاها هنا. إذا نضغط على التعرف على المزيد أو إذا نضغط على مزيد المعلومات راح يحولنا مباشرة على الفيديو shorts. راح نشوف هنا يوتيوب shorts الأقصى تشويقا. بإمكانك الآن إنشاء فيديوهات قصيرة وتعديلها ومشاركتها. فراح يشرح ما هي آلية نشر فيديوهات قصيرة، وكيف بدء إنشاء فيديوهات قصيرة من جهاز، وإضافة مقاطع صوتية. راح يعلمك شلون تختار موسيقى أو تسجيل فيديو وقت التعديل. فبهذا الموقع يمكن حتى إذا كنت عندك معلومات عن الفيديو shorts أو إنشاء قناة راح تزيد معلوماتك. يمكن أكو معلومات غايبة عنك راح تعرفها هنا. كل المعلومات الموجودة هنا يمكن راجعناها بالقناة، واللي ما تلاقيها بالقناة راح نسوي عليها فيديوهات إن شاء الله. فنرجع إلى القائمة الرئيسية. فإذا نزل جوا راح نشوف هنا آلية عمل اليوتيوب وإنشاء منتدى لقناتك وكيفية تحقيق أرباح، كلها راح نتناولها باللغة العربية وببساطة لك. إذا ندخل على بدء استخدام اليوتيوب راح يعلمنا شلون كيفية إنشاء قناة جديدة، والخطوات الهامة قبل النشر، معلومات خاصة بالقناة، فكلها هاي راح تقدر تطلع عليها وتراجعها. يشرح لنا خوارزمية اليوتيوب وشلون راح يبدأ اليوتيوب مالتك يظهر، وشنو الآلية اللي تعمل بيها خوارزمية اليوتيوب حتى تزيد مشاهداتك. راح تلم معلومات راح تفيدك أكيد. إذا نزل هنا على إنشاء منتدى قناتك واللي أخذناها بفيديوهات سابقة، كيفية إنشاء منتدى اللي هي أصبحت الآن متوفرة القنوات اللي تملك 500 مشترك، وشنو فائدتها بزيادة جمهورك وإبقاء الجمهور في قناتك. فكل قسم عليه معلوماته وعليه فيديوهاته الخاصة واستراتيجيات اللي يشتغل بها هذا القسم، فمعطين معلومات جيدة وكل هذا باللغة العربية. وإذا جينا على قسم كيفية تحقيق الربح راح يذكر لك كيفية تحقيق الربح وشلون تصبح قناتك مؤهلة لتحقيق الربح، الانضمام إلى برنامج شركاء اليوتيوب، فشلون تصير مؤهل إلى تحقيق الربح وتكون مؤهل للانضمام إلى برنامج شركاء اليوتيوب. يجب أن تكون قناتك في وضع جيد على منصة اليوتيوب، وأن تكون قد حققت 4000 ساعة مشاهدة علنية صالحة خلال آخر 12 شهر و1000 مشترك. هاي كلها تناولناها احنا بالفيديوهات السابقة، فراح يتناول هنا بصورة أوضح. فراح يشرح آليات الربح من اليوتيوب اللي من خلال ظهور إعلانات أو من خلال إرسال الملصقات اللي راح نسوي عليها فيديو خاص. وذاكر لك هنا عدد طرق الربح من اليوتيوب اللي هي 6 طرق. الأولى أرباح إعلانات، والثانية إرسال ملصقات، والثالثة بيع السلع والقنوات المنتسب إليها اللي منتسبين للقناة، وأيضا يوتيوب brand اللي هم معلنين خاصين بالقناة، واليوتيوب shorts اللي مكافأة يوتيوب. كلها هاي أخذناهن. فالموقع متكامل، فالموقع راح يساعدك تعرف هاي المعلومات بصورة أوضح. فإذا نرجع للصفحة الرئيسية راح نضغط على 3 نقاط راح يطلع لنا القائمة المستديرة عن كيفية العمل والبدء من استخدام يوتيوب، وأيضا إنشاء منتدى لقناتك، ويشرح لك كيفية تحقيق الربح من اليوتيوب وآليته، ونصائح بخصوص تطوير قناتك، وأيضا سياسة وإرشادات المنتدى، وأيضا سياسات وإرشادات اليوتيوب، وبرامج ومبادرات اللي خاصة باليوتيوب، وأيضا الأسئلة الشائعة اللي تواجهك أو المشاكل. راح يكون موقع متكامل حقيقة، أنصح إنك تطلع عليه وتشوفه. فما أحب أطول الفيديو، حبيت أشارك هاي المعلومة وياكم. اذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة واتركوا لنا تعليق جميل. مع تحياتي.